نلتقي أعزائنا المشاهدين مع مراسل العربية لينقل لنا الأحداث في محافظة البصرة. ما هي الأحداث لديك أخ ستار؟ يعني هنا بهاي المنطقة العشار، هنا طقت سيارة لاجي فجروها، هذول ما يستحون على وجههم. هنا فجروها في منطقة قرب محافظة البصرة، يم المحافظة عندهم لاجي السليمين وطقوها العالم. نعم. ما هي عدد القتلى او الجرحى في هذه العملية؟ الموتى وايد الصبح، الموتى وايد. هنا عندك ماتوا 5، من هناك 5، 2 خطير صوبوا، واحد باليد لأن صاير بيه مقطعات. هناك عندك هنا 4 5 سيارات مات العالم. شنو ذنب العالم؟ ليش هيك؟ ليش هيك العالم ما تقطع؟ مشان ايش؟ مشان ايش؟ نعم اسمعك صباح، اسمعك. يقولون ان الانفجار قرب الجامعة، هل هذا صحيح اخ ستار؟ نعم قرب الجامعة هذا، والحسينية ما جت ابو يابر، لما الحسينية صار انفجار. هاي شوف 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 اسمع هذا المباح. نسمعك اخ ستار. دوي مال الانفجارات. نسمعك اخ ستار. اي قبت السماوات، مشان ايش هيك؟ يذبحون بالعالم، ليش هيك؟ ليش مشان ايش يفجرون بالعالم؟ هاك شوف اخذ المحافظة كلها تفجرت هسه. ليش هيك؟ مشان ايش؟ علي ابو ماي. هل هي صحيح السيارة مفخخة أم إطلاقات نارية؟ ايه سيارة لاجئ لونها قهوائي، وكانوا الفروق كلهم هناك لأبو نعمة وصوبوا، كلهم ماتوا هناك، ونص بالجيعان تلعب ونص ما ادري وين، وهاي الانفجارات هسه مشان ايش؟ بس تقدرتين على ابو ماي. شكرا لك اخ ستار. شكرا لك ابوي، شكرا لك.